رحيق الثغر في شفتيك سكر، وفي عينيك والنظرات خنجر، على خديك تنتحر القوافي، ومن لهب الجوى الله أكبر. هبي أني أتيت إليك طفلا شقي الطبع معزفه تكسر، أتى يبكي وفي خديه دمع وبين يديه أقلام ودفتر، فضميني إلى نهديك حتى أهدئ روع وجدان تسعر. كذلك يفعل الأطفال مثلي، وأنت أحب من نفسي وأكثر. فقالت: ما عقلت من الصبايا وما زال العرام عليك يظهر، تخادعني وعندك ألف حضن وحولك ألف عاشقة وجؤذر، من البيض الكواعب كاللآلي وكم خد بلون المسك أسمر. أتخدعني بدمعك والقوافي وثغرك من صباغ الغيد أشقر، أشك وقد رأيتك ذات يوم وخدك من دم القبلات أحمر. تشبه كل أجسام الصبايا، فذي فل وهذا الخد مرمر، وهذا العطر في خديك يلهو ويجري في دمائك منه عنبر. فما للشعر تنصبه شباكا، أرش عراء من إبليس أخطر، وأنت على ضفاف النيل ترعى مع الغزلان تذبحها وتنحر. فقلت: لعل كذابا غيورا تدخل بين ألفتنا ودمر، أمد يدي إليك وأنت حمقى ويغلب طبعك الخيلاء والشر. دعيني واسألي عني نبيئا ليفضح وهمك الوحي المطهر، نسجت الحب والإخلاص دينا وأسبلت السماء عليك مئزر، وإن لم نلتقي فلعل يوما يعود لأهله الغادي ويظفر. فقالت: لا، فأنت نزيل روحي، تعال، الوصل بعد الصد أيسر.